اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. اللهم ألبسنا لباس الصحة والعافية وارزقنا من واسع رزقك. اللهم يا قاضي الحاجات، يا مسبب الأسباب، يا فاتح الأبواب، يا مجيب الدعوات، يا سامع الأصوات، ارفع عنا الوباء والبلاء، واحفظ البلاد والعباد من كل داء. اللهم ارفع عنا الغمة، واحفظ الأمة من كل بلية. اللهم اغسل قلوبنا من كل هم وضيق، ولا ترينا سوءا أو مكروه في أهلنا ولا بلادنا وكل بلاد المسلمين، إنك على كل شيء قدير.